السلام عليكم. معكم الاستاذ منير شبوه، استاذ لغه فرنسيه، واليوم راح نشوفوا لو كونت روندو. كونت روندو باش ما نطولش عليكم، هو اللي عندكم فيه امكانيه كبيره، اون شونس كبيره، فرصه كبيره باش تدي العلامه الكامله في فرنسي على 6 على 7 على 8. دونك بالكونت روندو سورتو اذا ما كانش عندك امكانيات، اذا ما تكونش قادر دير اون برودكسيون ليك، لو كونت روندو اللي يخليك تجيب au moins شوف تبعني في الكونت روندو عليا انايا au moins تدي 3 ونص 4. تبع برك واش نقول لك، هذا بلا ما تفلسف بلا ما تزيد من عندك، تبعني برك هاي عندك 3 ونص 4 مضمونه باذن الله ان شاء الله. الكونت روندو يتقسم على زوج. عندنا كونت روندو اوبجيكتيف. كونت روندو اوبجيكتيف راهو موضوعي، معناتها اللي يدير لو كونت روندو هذا ما يدخلش في الكونت روندو هذا معناتها راح يكون نوتر حيادي، ما يدخلش ما يعطيناش رايه. عندنا الكونت روندو كريتيك. كونت روندو كريتيك كريتيك معناتها نقلي، راح ننقد لهنايا. كونت روندو كريتيك فيه اشياء ما يكونوش في الكونت روندو اوبجيكتيف، دوك نشوفوها. الكونت روندو اوبجيكتيف وكريتيك يتشاركوا في زوج حاجات. وشنو هما هاد زوج حاجات؟ اول حاجه يتشاركوا فيها هي الانترودكسيون. معناتها عندهم نفس المقدمه، كونت روندو اوبجيكتيف فيه دو بارتي، فيه زوج، يتقسم على زوج، فيه زوج اجزاء، جزئين. والكونت روندو كريتيك فيه 3 اجزاء. دوك نشوفوه. دونك قلنا الانترودكسيون هي المقدمه نفسها، المقدمه تاع كونت روندو كريتيك. نعاود المقدمه، الانترودكسيون تاع الكونت روندو اوبجيكتيف هي نفسها المقدمه تاع الكونت روندو كريتيك، سي لا ميم شوز كيف. الجزء الثاني في الكونت روندو اوبجيكتيف هو لو ريزومي ولا لو كونت روندو تو سامبلومون. لو ريزومي في الكونت روندو اوبجيكتيف هو نفسه الريزومي تاع الكونت روندو كريتيك. في وسط لا فيديو ولا في اخر تاع لا فيديو، ولا نخليها لكم خير في لي كومونتير، نقول لكم شكون واش من شعبه يديروا كونت روندو اوبجيكتيف وش من شعبه يديروا كونت روندو كريتيك. نخليها لكم في لي كومونتير ولا في لا ديسكريبسيون، هكذا باش ما نكلفلكمش، باش ماشي تروح تحفظ نتاع كونت روندو كريتيك ونتاع عليك دير كونت روندو اوبجيكتيف. المهم دونك l'introduction c'est la même, le résumé c'est le même, que ce soit un compte rendu objectif ou un compte rendu critique. هنا يديروا نفس العمل كيف. وشنو هي لا ديفيرونس بين الكونت روندو اوبجيكتيف والكونت روندو كريتيك؟ هنايا في الكونت روندو كريتيك عندنا جزء ثالث اللي هو اللي نسميها لا كريتيك. لا كريتيك معناتها النقد. هنا راح نديرو النقد، راح ننقدو النقد، ولا نسميها كومونتير، ولا سي ان كومونتير هكذا اللي كيف. دونك الانترودكسيون كيف، الريزومي كيف، والحاجه اللي تفرق بين الكونت روندو اوبجيكتيف والكونت روندو كريتيك هي لا كريتيك. هاد لا كريتيك هذه نشوفوها ان شاء الله، نقسمو هاد لا لوسون، هاد الدرس نقسمو en 3 فيديو ان شاء الله. داكور، نديرو اليوم نشوفو الانترودكسيون، فيديو جديده نديرو فيها، دوزيام فيديو نديرو فيها لو ريزومي، و troisième فيديو نديرو فيها لا بارتي كريتيك، النقد. دونك اليوم رايحين نركزو اونيكمون مع الانترودكسيون، نحطو مخنا مع الانترودكسيون، واش لازم يكون في الانترودكسيون، كيفاش نخدمو الانترودكسيون. ديرو كابتور ديكرون، اكتبو ما على باليش هنايا، شوفو نتوما واش يخرج عليكم. اوني فاس نحكيو على الانترودكسيون تاع لو كونت روندو، كو سوا كريتيك ولا اوبجيكتيف، كيف سي لا ميم، هي. توجور انا في الكونت روندو واش راح تكون في الانترودكسيون. لو كان ما يكونوش هاد لي زيليمون
هاد الاشياء اللي راح نحكي عليهم دوكا كان ما يكونوش راح تكون عندكم الانتروداكسيون كنا نختاروا الانتروداكسيون راهي مينيموم 2 نقاط دونك 2 نقاط ما لازمش يدوروا لكم خاطر الخدمه هذه راح نديروها في الانتروداكسيون راهي ستاندار كاع التلاميذ يقدروا يديروها ما كاش منها يروحوا لك 2 نقاط لهنايا امبوسيبل يروحوا 2 نقاط لهنايا هنا ما لازمش تبيع 2 نقاط ما لازم تحفظها هذا كلها هاد الانتروداكسيون. الوغ واش راح يكون فيها هاد الانتروداكسيون؟ الوغ اول حاجه في الانتروداكسيون هذه لازم يكونوا هذه المعلومات لازم يكون لو تيب دو تكست. لو تيب دو تكست واش معناتها تيب دو تكست؟ تيب دو تكست معناتها اسكو هذا النص راهو هيستوريك اسكو راهو ارغيومونتاتيف اسكو راهو اكزورتاتيف لازم نقول لو تيب دو تكست نوع النص داكور ومن بعد نقول النص. شكون يكتب هذا النص؟ لوتور الكاتب لازم يكون عندنا هنايا الكاتب. نوع النص تيب دو تكست لوتور الكاتب هكذا. ومن بعد حاجه ثالثه واش لازم يكون في الانتروداكسيون لازم يكتبوها ما كاينش كيفاش ما نكتبوهمش بعد نوريك كيفاش نكتبوها. حاجه ثالثه لازم يكون عندي لو تيتر. لو تيتر معناتها لهنايا العنوان. شنو هو العنوان تاع التكست؟ دي فوا ما يكونش عنوان في النص راه ما ديرهاش ما تكتبهاش. الا ما كاينش وحده من هذه المعلومات في النص ما ديرهاش تو سامبلومون. داكوغ هي اون جينيرال لو تيتر دي فوا ما يكونش ومن بعد عندنا لا سورس المنبع. منين استخرجنا منين جبنا هذا التكست هذا؟ منين جبناه من كتاب جبناه من جورنال منين جبناه لا سورس راح نلقاوها تحت كامل في لو تكست اللي تجي مكتوبه اونغ هكذا اللي كاين صح. عندي لا سورس ومن بعد هذيك عندي قدام لا سورس راح نلقاو لا دات بلس لا ميزون ديديسيون. لا دات والتاريخ وقتاش تكتب هذا النص هذا ولا وقتاش تكتب هذا النص اللي كان في الكتاب ولا اللي كان في الجورنال ولا ليسونسيال لا دات حيت نلقاوها في لاشور و لا ميزون ديديسيون دار النشر. دار النشر معناتها شكون يامبريما هذا الكتاب داكور دار النشر. شكون هي دار النشر اللي امبريمات هذا الكتاب صح. شوفوا نعاودو تيب دو تكست نوع النص لوتور الكاتب لو تيتر العنوان لا سورس المنبع لا دات لا ميزون ديديسيون. طيب اخر حاجه ولا قبل ما نهضروا على اخر شيء اللي لازم يكون نهضروا على لي باراغراف لو نومبر عدد لو نومبر دي باراغراف. تقول شحال كاين من باراغراف 1 2 3 شحال كاين عدد الفقرات هكذا. تقول شحال كاين من باراغراف 5 6 7 8 9 10 ساهله الحكايه هذه. اخر شيء اللي لازم نديروه ثاني في الانتروداكسيون هي ليدي جينيرال. الفكره العامه. شوفوا عندكم 1 2 3 4 5 6 7 انفورماسيون 7 معلومات لازم نديرهم في هاد الانتروداكسيون. دير هاد 7 معلومات هادو راهم ساهلين. شوفوا من 1 ل 2 3 4 حتى ل 6 من 1 ل 6 تقدر بلا ما تقرا التكست بلا ما تقرا
تقرا لو تكست بلا ما تقرا النص تقدر دير الانتروداكسيون بلا ما تقرا النص من 1 ل6 بلا ما تقرا النص باش دير رقم 7 لازم تقرا النص. كاين ثاني بالك بعض التلاميذ راهم يشوفوا في لا فيديو يقول لك اي لا فيزي ولا فيزي كومونيكاتيف. شوفوا انا ما ننصحكمش ديروها خاطر على بالي بلي معظم التلاميذ ماهمش رايحين يجيبوا لا فيزي 100%. معظم التلاميذ ماهمش رايحين يكونوا سور من لا فيزي. احبس لهنايا في دي جينيرال بيسك راك حبست هنا في دي جينيرال او موان تقدر تدخل الفكره العامه. دونك لهنا كلش عندك صحيح دير لا فيزي كومونيكاتيف راك بالك تخلطها وراح بالك لو كور راح ينقص لك علامه يقول لك لا فيزي كومونيكاتيف راهي غلطه. هاد 7 هادو إلي فاسيل سهل جدا باش تخرجهم من النص سهل بزاف باش تستخرجهم. دونك ركز معايا في هاد 7. اضرب كابتور ديكرون ولا اكتب ولا دير بوز ولا كيما تحب عندنا ليكيب. دوكا نروحو نطبقو هاد 7 هادو اللي شفناهم هادو راح نطبقوهم اون انتروداكسيون اللي لازم تخدم عليهم. الكونت روندو راح يطيح تحب ولا تكره دائما الكونت روندو يطيح في الباك. مازال ما جاش باك مازال ما شفتش باك ما فيهش كونت روندو مازال داكور. نحكي على 20 سنه اللي جازت هذه مازال ما جاش باك وما راح يطيح لكم كونت روندو اوفيسيال عندنا ليكيب والله اعلم. دوكا نطبقو دوكا هاد لي زانفورماسيون في الانتروداكسيون. نتوما ما تكتبوش انتروداكسيون ما تكتبوش ديريكتومون بدا الخدمه تاعك. هكذا نبدا. كاين بليزيور زيكزامبل حنا راح نجيبكم عفسه ستاندار اللي الكل يقدر لها داكور. Il s'agit d'un texte. واش اللي كاتب لك بحال هو اللي تحفظه واش راح نكتب بكولور واحده اخرى هو اللي راح يكون على حساب لو تكست. il s'agit d'un texte معناتها هذا النص historique باش حنا رانا نديرو في texte historique. il s'agit d'un texte historique écrit كتب من طرف écrit par par exemple Monière Chebois c'est d'accord Monière Chebois écrit par Monière Chebois intitulé معناتها واش معناتها intitulé معناتها العنوان داكور. انتيتولي معناتها معنون معناتها العنوان تاعنا نحكيو دوكا على لو تيتر. تقدر دير انتيتولي ولا تيتري دير انتيتولي la bataille d'Alger par exemple la bataille d'Alger. صح واش عندي هنا عندي لو تيب دو تكست واحد الا شفيتو واش قبل ما نمحي واش كتبنا واحد تكست تيب دو تكست زوج شكون يكتب لو تكست لوتور ثلاثة العنوان صح طيب. اكستري دو معناتها استخرج هذا النص استخرج منه اكستري دو نكتب لهنايا دوكا لا سورس 4 اكستري دو histoire d'Algérie extrait de histoire d'Algérie تاريخ الجزائر paru معناتها نشر paru en ولا le وحده فيهم. وقتاش نديرو en وقتاش نديرو le en كي تكون عندكم زايد باغ اكزومبل سنه en 1900 كي تكون عندكم سنه en 1960 le كي تكون عندكم لا دات كومبليت باغ اكزومبل le 31 mars
1980 كي تكون عندكم لا دات كومبليت معناتها اليوم الشهر والسنه ديروا لو كي يكون عندكم غير السنه باغ اكزومبل ديروا غير اون هكذا اللي كاين paru en le 31 mars 1980 aux éditions معناتها في دار النشر aux éditions كاسبا aux éditions كاسبا هكذا alors شوفوا شحال كنا قبل 7 عندنا 1 2 3 4 هاي 5 لا دات لا سورس بلوتو 5 هكذا اللي كاين صح لا دات la maison d'édition alors type de texte l'auteur le titre du texte la source la source la date la maison d'édition la date la maison d'édition de l'homme qui écrit alors donc là نروحوا ل6 راح نديروا هنا le nombre de paragraphes alors واش ندير نكتب هكذا dans ce texte de داخل هذا النص dans ce texte de combien de paragraphes par exemple 5 paragraphes 6 paragraphes 6 paragraphes de 6 paragraphes virgule l'auteur le كاتب parle de وهنا نديرو l'idée générale donc راكم تشوفوا لهنايا alors dans ce texte de 6 paragraphes هنا رانا رقم 6 on a le nom de paragraphe عدد الفقرات l'auteur الكاتب parle يتحدث عن هنا نديرو 7 l'idée générale هنايا نحكيو على l'idée générale الفكرة العامة الفكرة العامة هكذا اللي فيه دونك هذه هي الانترودكسيون شوفوا راهي سهلة تحملوا نابورت كال تكست اي تكست تحملوا لو تكست وتبداو تعمروا هذا تكست هيستوريك شكون يكتبوا تلقاوها في لاصوص لتحتها لو تيتر تاعو العنوان تلميذ تاع سنة 5 يقدر يديرها العنوان اكستري دو منين استخرج منين واش من كتاب استخرجنا منه هذا النص واش من جورنال استخرجنا منه هذا النص اكستري دو جورنال ليبرتي باغ اكزومبل بارو وقتاش طبع هذا الكتاب هذا ولا هذا لو جورنال ولا اون لو لا دات aux éditions l'édition لهنايا تكون مخصصه غير للكتاب الا كان عندكم ان جورنال راكم صحيح تلقاو ليديسيون داكور دونك سو تيكست داخل هذا النص شحال فيهم الباراغراف نحسب 1 2 3 4 5 سهله لو 6 باراغراف لوتور بار الكاتب يتحدث الفكره العامه الفكره العامه دي فوا تكون عندها علاقه مع لو تيتر دي فوا الفكره العامه ولو تيتر يكونوا نفس الشيء دي فوا جو دي بيان دي فوا دونك هذه هي الانترودكسيون تاع لو كونتوني objectif ou le compte rendu critique معناتها في جوج هذه تاع compte rendu objectif compte rendu critique هكذا اللي كاين رانا كملنا مع الانترودكسيون deuxième vidéo راح نديرو le résumé le compte rendu la deuxième partie d'accord alors درت لكم اليوم اضطريت باش ندير لكم le compte rendu objectif compte rendu critique خاطر لا دوموند راهي عليها بزاف ومع العلم ما بقالناش بزاف باش نكملوا لو بروجي 1 تاع تكست هيستوريك بالك 90% راح يطيح في الباك بالك 100% خاطر كل عام راح يطيح تكست هيستوريك سي بور سا التكست هيستوريك راح يكون جا طويل ويجي دائما طويل وفيه بزاف لي لوسون كونتريرمون تكست ارغيومونتاتيف تكست اكزورتاتيف ولا لابيل ما فيهش بزاف لي لوسون هذا هو التكست اللي طويل بزاف سي بور سا رانا طولنا فيه شويه وتبعوا معايا لي زوطر فيديو تاع لي سوبستيتيو غراماتيك وراه درس مهم بزاف وراح يطيح لكم في الباك والله غير باذن الله
الا كتب ربي ان شاء الله راح يطيح لكم في الباك. كاين بزاف اللي يحضروا هذيك لا لوسون وشويه كومبليكي، لازم لها تركيز. تبعوا هذوك لي فيديو اللي حطيتهم في لاشين تاعي ولا في لاشين تاع كور دي زاد. تبعوا هذوك لي لوسون elles sont très importantes. عندكم نقطه ونص ولا زوج نقاط كيف تاع لو سبستيتيو غراماتيكو ما لازمش يروحوا لكم. فوالا دونك الفيديو الجاي ان شاء الله راح نحكيو باذن الله على لو كونت روندو اوبجيكتيف وكريتيك، نديرو لا سويت ومن بعد ما نزيدو في فيديو نشوفو مع الكونت روندو اون فوا بور نعاودو نوليو لي لوسون تاع بروميير تكست هيستوريك ونكملوه لو بلو رابيدمون بوسيبل باش نروحو نصوتيو compte rendu, plutôt le deuxième projet, اللي هو le texte argumentatif. السلام عليكم، صحة وعافية، على خير.